نحكيو على المرصد الوطني الرياضة ونحكيو على عديد الأنشطة ونشاط هام هذا الأسبوع. encore une fois يعطيك الصحة ثريا. كما قلت أنت، المرصد الوطني للرياضة في الأشهر القليلة اللي تعداو خدمنا en collaboration étroite مع وزارة الصحة ومع المنظمة العالمية للصحة، وعندنا نهار الأحد وذي نستدعى فيها العائلة الرياضية والعائلة التونسية المكبرة، اليوم اللي احنا سميناه Family Move. علاش بديت بالعائلة ككل؟ اليوم هذايا هو à l'occasion باليوم العالمي ضد التدخين اللي هو 31 ماي، donc احنا باش نعملوه اليوم هذا نهار 28 ماي، يوم وطني رياضي. ال slogan نتاعو، لطف عليكم، الدخان ولا التدخين داء والحركة دواء. يعني كيفاش بال sport نجموا نبعدوا على الدخان. واليوم هذا راهو علاش سميناه يوم وطني؟ على خاطره في ال 24 ولاية بالتنسيق كما قلت مع وزارة الصحة والمنظمه العالمية للصحه، نشاطات رياضيه. يعني العائلة التونسية الكلي نهار 28 ماي باش تخرج، في كل ولاية عنده بلاصة ينجم يلقى فيها. وهذا احنا عملنا un QR code، ينجم يدخل على ال QR code pour s'inscrire، باش يسجل هو، سجل عائلته ويعرف المكان بالذات اللي باش يمشي يعمل فيه، وباش يلقى احتفالات، باش يلقى خلينا نبعدوا شوية على الرياضة والمشاكل الرياضه. ما نحكيش راهو على الرياضة الفردية ورياضة الابطال اللي ديما مشرفينا، اما نحبوا نظهروا زاد دور اخر ل les structures sportives، للوزارة وللمرصد وللي شغالين في العالم الرياضي بصفة عامه. Spot حضرتوا المرصد الوطني للرياضه، surtout تحية لايناس المهذبي. شاهدوا مع بعضنا. سايب عليك بالدخان ويجي مرحبا، سجل واربح صاحبي. التدخين بلا والحركة دواء، فرصتك باش تربح صاحبي، سجل. 28 ماي فرصتك باش تربح صحتك، سجل. Family Move نهار 28 ماي. سكاني ال code QR هذايا وسجل روحك وسجل. نهار 28 ماي فرصة باش نبطلوا الدخان ونعملوا sport مع بعضنا. سكاني ال code QR هذا وسجل روحك وسجل عائلتك. عمل هام، وظهر لي على مستوى البحوث ايضا المرصد الوطني للرياضة قاعد يخدم في خدمة باهيه، ممارسة الرياضه، نعمل في ايام مفتوحة في مختلف جهات الجمهوريه، وهذا متواصلة مع الادارة القديمة ومتواصلين ديما، عمل كبير جدا ايضا تحت اشراف وزارة الشباب والرياضة. انت قلت على الدراسات، والدراسة الاخرى اللي هي بحق قاعدين نستغلوا فيها باش نحثوا الناس كل على ممارسة الرياضه، على خاطر الرقم اللي يخوف واللي هو ديما نقولوا فيه، اللي هو 83% من الشعب التونسي الكل ما يمارسوش الرياضة. وهذا يعني بحق on doit tirer la sonnette d'alarme. وكل مرة نعملوا انت في الفيديو هذايا، وكما قلت نشكر ايناس، نشكر كامل الفريق ووجيه وطارق وجماعه الكل، يعطيهم الصحه، راهو يعملوا في خدمة جبارة في المرصد. ونحب من المنبر هذايا نتاعك نحب نشكرهم الكل ونقول لهم كملوا في المشوار هذاك. Donc 83% ما يمارسوش في الرياضة. انت في الفيديو ورينا اخر فيديو هذيك عمل خدمناه مع les SOS نتاع قمرت، واللي هو راهو بداية من سبتمبر باش نوليو عندنا برنامج مع les 4 SOS اللي في تونس الكل. وعندنا برنامج خاطر حتى دراسة بينت كونه الشريحة العمرية بين 8 و 12 سنة راهو رقم كبير برشا اللي ما همش يمارسوا في الرياضه، ما همش يمارسوا حتى في التربية البدنية. فعندنا عمل، وهذه علاش نشكر فيها بالحق المنظمة العالمية للصحة خاطر والجامعة التونسية لالعاب القوى، خاطر عملنا برنامج معاهم باش ندخلوا اللي سميناه ال Kids Athletics في 27 مدرسه وفي الاربعة SOS. يعني على طول السنة باش يعملوا نشاط بدني منتظم donc continu، وباش احنا باش نحاولوا نقيسوا l'impact نتاع ال pratique sportive المنتظمه على ال scolarité، على l'obésité، على La réussite scolaire، هذوما الكل باش نقيسوه باش نبينوا راهو ممارسة الرياضة كيما هي تبعدنا على التدخين بروتين صحي، زادت تبعدنا على وسي محمد يعرف حتى en termes d'hygiène، تبعدنا على الماكلة الخايبة وتخلينا الكلنا عندنا mood positif ونبعدوا على برشا كل ما هو سلوك سيء. راهو la pratique sportive، que ce soit في المدرسه، que ce soit اللي نسميوها احنا ال sport citoyen، que ce soit الرياضة نتاع النخبويه، الكل راهي باهيه لصحتنا على الاصعدة الكل. سي محمد.